السلام عليكم. هل سبق لكم أن سمعتم بالسعال الديكي؟ يعرف السعال الديكي أو ما يسمى بالشهوق على أنه التهاب بكتيري معد يصيب الجهاز التنفسي، ينتج عن الإصابة ببكتيريا تسمى البورديتيلا الشهوقية، التي تنتقل بدورها عن طريق الرذاذ من الشخص المريض إلى الشخص السليم. ويصاحب هذا المرض عادة سعال عنيف يجعل التنفس على المريض أمرا صعبا، فيتبعه أخذ تنفس صوته عال ما يسمى بالشهقة. أسباب السعال الديكي: البكتيريا هي سبب مرض السعال الديكي، وعند قيام الشخص المصاب بالسعال أو العطس فإن الرذاذ الحامل جراثيم الدقيقة ينتشر في الهواء وتستنشقه رئة أي شخص كان صدفة بالقرب من المريض. أعراض السعال الديكي: هناك العديد من الأعراض التي تشير إلى خطر الإصابة بالسعال الديكي، وأبرزها ما يلي: ملاحظة تغير لون العينين إلى الأحمر، سيلان في الأنف، الشعور بألم في الحلق، التعرض إلى مشكلة احتقان الأنف، ارتفاع درجة حرارة الجسم، الشعور بألم في منطقة الصدر، التقيؤ، التعرض إلى نوبات مستمرة من السعال الجاف، ملاحظة صدور صوت يشبه الخشخشة في الصدر عند التنفس، الشعور بالتعب والوهن. علاج السعال الديكي بالأعشاب الطبيعية: يمكن علاج مرض السعال الديكي من خلال تناول شراب الأعشاب الطبيعية التالية: الكركم. يحتوي الكركم على نسبة عالية من المواد المضادة للأكسدة التي ترفع من فعالية عمل الجهاز المناعي، ويمكن ذلك من خلال خلط الكركم مع العسل الطبيعي وتناول هذا الخليط مرتين خلال اليوم، في الصباح الباكر على الريق وفي المساء قبل النوم. العسل الطبيعي: يحتوي العسل على خصائص مطهرة ومضادة للفيروسات والجراثيم، ويمكن استعمال العسل لعلاج السعال الديكي عن طريق إضافة ملعقة كبيرة منه إلى كوب من الماء الدافئ، وينصح بتناوله على فترات متفرقة خلال اليوم إلى أن يتم التوقف عن السعال. الليمون: يحتوي الليمون على مواد طبيعية تساعد في التخلص من البلغم ومضاد للبكتيريا والفيروسات، ويقوم من عمل الجهاز المناعي، ويمكن استعمال الليمون للعلاج من خلال إضافة عصيره الطازج إلى كوب من الماء الدافئ المضاف إليه ملعقة كبيرة من العسل الطبيعي، وينصح تناوله 3 مرات خلال اليوم.